السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وتكونوا غاية وصحتكم تكون مليحة وتكونوا في احسن الاحوال وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. على بالي بلي شهر رمضان راه قريبه، ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا. وعلى بالي بلي كاع خصكم صوالح، كاع خصكم la vaisselle، خاطر بزاف راكم تخلوا لي تعليقات تقولوا لي جيبينا جديد تاع المواعين اللي راهم في الطوابل تاع مدينة جديدة، راه خصني هذه، خصني مقلة، خصني منا. ما كاش كاع مشكل حبيباتي، ان شاء الله كاع اللي راكم تحوسوا عليه تتلاقوه في الجولة نتاع نهار اليوم. نتوما كملوا الفيديو الاخير، واللي اول مرة تشوف قناتي نقول لك مرحبا بك حبيبتي، نورتيني ونورتي القناة، ومرحبا بك في عائلة بنت الباهيه. ما تنسيش حبيبتي على زر الاشتراك وفعلي زر الجرس تيوصلك اي جديد نحطه. وانا اختك حافظه صاحبه القناة، ان شاء الله يعجبك محتوى القناة. ونرحب بكاع حبيباتي الغاليات، اخواتي في الله من داخل الوطن وحتى الجالية الجزائرية اللي راهم خارج الوطن، تحية كبيرة لكم. وحتى يعني اخواتي تابعوني من بلدان اخرى، من جنسيات اخرى، نقول لكم مرحبا بكم. ما تنسوناش ب les j'aime وال commentaire وال partage باش تزيد تكبر العائلة تاعنا وباش تزيدوا تحفزوني نزيد نجيب لكم جديد حبيباتي. اليوم هادو طوابل واحد اخرين تاع المواعين في مدينة جديدة، parce que وعدتكم قلت لكم نزيد نجيب لكم طوابل واحد اخرين. هادو حبيباتي اروحوا تبعوا الطريق باش تعرفوا هاد الطوابل وين جايين. راكم تشوفوا هنا رانا عند بابو، حدا المحل تاع بابو لتجهيز العرايس. رانا راكم تشوفوا رانا في طريق الطرام، بولفار ماسكارا، مدينة جديدة، toujours في ولاية وهران. تلقوا en face ليكم هذا موقف السيارات، ال parking الجديد اللي داروا في بلاصة الرحال محروقة. بالنسبة اللي ما كانش ما يعرف ما يلقوش وين يستاسيونوا لواطاهم، نقول لكم راهم حلوا ال parc، ما عندهمش بزاف من اللي حلوة. تدخلوا مع هاد الدخلة حبيباتي نيشان، تتمشوا غير نيشان، تلقوا déjà كنت درت لكم جولة في ال marché تاع البالا، تلقوا ال marché تاع البالا، تلقوا كاين تما المحل اللي كنت درت لكم جولة عند اواني الهضاب اللي يخدم les cocottes. اللي ما عرفتش الفيديو راه تخلي لي اسفل في التعليقات ونخلي لك الرابط نتاعه. المهم حبيباتي عند هذيك الفيتو تاع la police تتمشوا غير نيشان، ما تدخلوش ال marché تاع البالا، تمشوا غير نيشان حبيباتي. هناك شغل باغي تروحوا لل marché تاع الحوت، ها ولا هنا باب واحدة اخرى تاع ال marché تاع البالا، parce que ال marché تاع البالا فيه normalement فيه 5 بيبان، 5 دخلات فيه. حنا هنا غادي نتمشوا غير نيشان. وهاد الطوابل تاع المواعين ماشي اللي مداري نديرهم لكم، ماشي اللي جايين في الدخلة تاع la poste اللي en face la poste، لا هادو جايين في الظهر نتاع ال marché تاع البالا. وكاين ثاني من جهته وين كاين الطوابل نتاع الخضرة. ها ولا حبيباتي هنا ها ولا ال marché تاع الحوت، دوك يقابلكم هنايا ال marché، ها ولا الحيط تاع ال marché الحوت هذا اللي راني نوري لكم فيه. نتوما هنايا ما غاديش تروحوا نيشان مع طريق ال Parisienne، لا غادي تدوروا من على يدكم اليسرى لهنايا. المهم مشاهده ممتعة، تهلاو في راهم كاع 80,000. سلام. هذيك 2 ب 150. اولا هذا عنده غير les pochettes تاع التليفونات les anti-chocs، وكيجي مولاها ونسقسو شحال راهم. بيجاما هنا، بيجاما بيجاما، هيا بيجاما هنا، بيجاما. اولا كاين تاع ريلمي هذا التالي 653، عنده تاع الايفون، عنده اوبو، سامسونج، كاع les marques عنده. كيما خويا شحال راهم هكا les prix؟ من 60 حتى 120. من 60 حتى 120. وكيما هادو هكا هادو اللي راهم tendance هاد الخطرة 100,000. سما عندك كاع تاع التليفونات. المهم تاع حسين. ايا صح، شكرا خويا، شكرا ربي يحفظك. هما اللي عندهم ان شاء الله بزاف les modèles. هذا تاع اديسات، عندها تاع الاوبو، كاين قلت لكم كاع les marques، même تاع الايفون عندها. هيا بيجاما هنا، بيجاما. ولا تاع ايفون 14 Pro Max. صرا moins cher على بلاطو عندك، moins cher على بلاطو عندك. لا ما شاء الله شابين. وكيما هادو هنايا، هادو اللي جوا مرة ولا les motifs، هاي جملة arrière صح. تما هاد تقلع هادي وتلصقهم. هيا بيجاما هنا بيجاما. غادي نديرها في story. ما الياس يعاونك في الهضرة، ما الياس يعاونك في الهضرة ولا ثاني ولا يقيسها story، تعاونوا تا وياها. كاين هاد الطابله تاع الماء كيما خويا منا شحال راهم هادو كاع راهم 100,000، هادو راهم 600,000. وهادو هنا اخي 40,000 40,000. كيما هنا خويا تاع هادو تاع les ramequins كاع 50,000. وهادو هنايا هكا 80. وهادو الصغار هكا تاع القهوة تاع لاتاي 50,000. 80,000. وهادو هنا راهم 10,000. عندكم ثاني هنايا طابله واحدة اخرى، كاين 15,000، كاين هكا 15,000. لا هذا 15,000 واحد 15,000 نيشان 10,000 10,000 10,000 10,000. هذا هكا 15,000. كيما هادو هكا ال service هكا هادو 60,000 60,000. وكيما هكا السكريات هكا الكبيرة 40,000 40. عندكم هنايا المغارف الصغار، المغارف كبار، كاين 15,000 20,000. وهادو هنا تاع العسل، هادو تاع العسل واه 20,000 بيه بالعود، 20,000 بيه بالعود. والترمويات هادو هكا 80,000 80,000. الكبير 100,000. انا نجيو هنا طابله اخرى. شحال اخويا les chopes؟ هادو 15,000 15,000 15,000. عندكم هنايا هادو 10,000. وهادو هنا وهنا خويا 60,000 15,000 الواحد. هادو 12,000، هادو 12,000. عندكم هادو راهم 15,000. وهادو الصغار خويا هنايا 10,000. و les chopes هكا الكبار 25,000 هادو. خلطها انا ما خلطتهاش السكر، انا عاد نخليهم هكا. عندكم هادو ثاني هنايا 25,000. وهادو من اخويا؟ هادو هنايا راهم 10,000، كاين هادو راهم 12,000 12,000. كاين هاد الموديل هنا تاني راه 12,000 12,000. وهادو راهم 10,000. حبيباتي هادو vraiment شابين لاتاي، والله لا يشدوا الحمان ما يطردقوا ما والو. وهادو خويا تاع الكوبا البيضين كي الكبير كي هذا صح. وهاد الصغار تاع les sauces هادو زوج 25,000، هادو 30,000 الوحدة وزوج 25,000. سمحوا لي غلط، 15,000 الوحدة وزوج 25,000. كاين ثاني هاد الطابله كيما شحال راهم خويا هادو تاع الكوبال كيما هادو هكا 20,000 وهذا 35,000. وكيما الزلايف هادي 300,000 وهادي 45,000. 300,000 بصح تبيع هادي بالوحدة 35,000 حبه. 35,000. هادو هنايا راهم 20,000. هادو كاع 20,000. ولا البلالون 45,000 فيها 20,000 20,000 35,000. 35,000 هذا. هذا 15,000 هذا 15,000. هذا 15,000 وهذا 15,000. كيما اخي من هادو تاع les couleurs. هذا 60، هذا 60، 60، 45، 25، 25. 25. وال noir هذا وال bleu؟ 50، 35. هذا 50000، هذا 35000. 100000 هذا. 100000. وهذا الصغار هادو تاع les sauces 15000. على باب ديمي. هاتو باش نصور لكم. كيما les chopes خويا هنا شحال؟ هذاك 20000. 20000. حتى اللي قلت لك كان. واه هذا 20000. عطيها بوسه. وهادو هنا الكبار هكا؟ هذا ال chope هذاك 20000. 20000. عندكم هذا 20000. هذا ثاني هنا 20000. العسداش inox شباب هذا. كيما هاد المقالي. 100000 شوف كده. واه كيما هاد المقالي هكا شحال هادو؟ هادي 26 وهادي 24 سنتيم. 120، 100000، 80000 bon prix. واه ولا هكا المراميط friteuse. كاين تاع 100 وببلاحه 140. صح. وكيما les crêpières. Crêpières 70، 100000. 70، 100000. ولا المقالي خويا هكا الصغار. مقالي هادو الصغار؟ كاين هادي 50 وهادي 60. واه هكا تاع البايله. 120 تخيل. وهادي هكا بالبلاح؟ 120. و les casseroles هنايا هادو ثلاثة كاين série. 60 واه وكاين 120. 120. وهادو هكا ينباعوا بالوحدة. ثلاثة ب 320. بصح تبيعوا ثاني بالوحدة. وحده 100 كبيرة 120. واه كيما هادي هكا 28 سنتيمتر. 130. وهادوك اللي ها هادو ال rouge وال noir هاد المقالي 120، 140. 120 سكور. وقدروا كسكاس لي هذيك 18 20. 160، 200. وهذيك تاع deux litres 60. صحيت خويا بارك الله فيك. كاين عندكم هنايا هاد الطابيه تاع الكوزينة راهم 100000. كاين اللي ها الريدويه تاع الكوزينة كاين 80، 100000، 120000. عندكم هنا ثاني الغلافات تاع الكراسة. غلافات تاع الكراسة راهم 30000. كاين اللي يجيب فيهم تشرشيفه من التحت راهم rideau هكا تاع هذا اللي يجيب séparé. لا هاد ال noir ال gris صح. وهنا تاع كوزينه وهادو هكا ال bâche هادو شحال؟ 80000. عندها ثاني طابليه تاع كوزينه وطابليات هكا تاع سكاي هادو 25000. هادو هنايا راهم 15000. عندكم هنايا البلاستيك، هاد الجهة فيها غير بلاستيك 10000 15000 مولاهم ما راهش. هاد الطابله كان فيها الغاشي بزاف، على بالكم ما قديتش كاع نصور. هنا هادو راهم هادو 20000، كاين هادو 18000، هادو 30000. عندكم هنا هاد الطابله هي اللي جاية في الظهر نتاع ال marché تاع الباله. لا ومسي نقول لكم les prix. هنا كاين صوالح تاع 10000 تاع 15000 ونتاع 20000. كاين les moules هكا. عندكم هادو داروا 2005 الواحد، هادو 2000، هادو هنايا 6000. كيما les moules هكا خويا الاخر تاع المقروط شحال طابع تاع المقروط تاع اللوح 25000 25000. كاين هنايا هادي 20000 وهنا 30,000. كيما هنايا عندكم هاد البريق تاع الحديد، كاين بريقه تاع النحاس وال argent هكا، كاين تاع 200,000، كاين تاع 340، عندكم كاين 350، وكاين les presses تاع القهوة من 75,000 حتى الكبيرة. عندها ثاني les thermos اللي هي كاين زوج ب 250 350، parce que راكم تشوفوهم بعاد وطريق مبلع مكاش كيش نفوت. عندها الفوقه les cocottes تاع les épices ثاني. دوك نسيي بعد نفوت جنب ونوريكم les prix. هاما لا قدمت هنا خير باش يبانوا لكم. المهم هذا راه 350، هذا 350، هذا راه 290,000. عندكم les presses كاين تاع 150، كاين هذيك الكبيرة راها 270، براريد هنا هذا 170، هذا 120. Bon les thermos نقول لكم les thermos شحال راهم. مهم هادو راهم 350,000 الزوج. عندكم هنايا هادو les bras، هادو les bras راهم كاين 190,000، 240، كاين 200، كاين 250,000، كاين 300,000. هذا كيما نتاعي هاد الاحمر، كاين هي هادوك 350,000. Les batteurs ثاني كاين تاع 200 400,000. وهادو les thermos اللي راهم الفوقه ما راهش يبان لي ال prix. هاد les thermos راهم 450 الزوج. وهادو هنا تاع les épices كاين تاع 350، كاين 450. كوكوطا لهيها كاين تاع 400,000، 350. كاين هادو هكا راهم 40,000، كاين من هاد المقالي 60. عندكم هادي في الثقيلة راها 190,000، كاين ليها 160. عندكم les casseroles كاين تاع 63، 73,000. كاين ثاني هنا نروحوا لطابله واحدة اخرى، هي اللي جاية من الخرجه هادي نتاع الظهر تاع marché تاع الباله. كيما خويا هادو منا شحال راهم؟ وينهم؟ الكراسة 20,000، هادي 20,000. وكيما الخدامة 10,000. هنا كلشي راه عندك 10,000؟ À part شي صوالح à part هادو. اي صح. علي كيما هادو تاعش. انا قدرة دي بها الغاز. صحيتي. قدرة بسكوطه انا البلا. المهم هادو هنايا قال لكم اغلبية الصوالح راهم 10,000. شحال هنا؟ 10,000 ديني. واخويا هنا كاين الصوالح تاع 10,000 حتى لشحال؟ صح كيما هادو هكا اللي هادو طحنوا بهم manuel 60,000. صح. المهم هنايا هاد الطابله عنده من 10,000 حتى ل 60,000. كيما قواط اخويا هكذا هكا شحال تسيري؟ 45,000. 10,000 شي 10,000. عندكم الصفايات 10,000، هادو 10,000. 10,000. وكيما ال pinceau هنايا و spatule 30,000. كاين منا تاع 10,000. كاين هادو هنا 10,000، منا 20,000، كاين هادو 20,000. كيما هادو هنايا 30,000 حبه. هنايا هادو 10,000. كاين هادو اللي من الصوالح كاع راه دايرهم 10,000. Les casseroles هنايا راهم 3 ب 60,000، 60,000. 300. لا. كاين ثاني من الخدامة راهم من 3000 حتى ل 30000. هادو اللي فوق تاع المشار. اخي. كيما هكا. واه. كيما خويا المقوسه هنايا هذاك 35. 35000. اللي من ناحية 25. وهادو اللي بقاو منا كاع 10000. تقريبا نقول لك 10. كاع 10000. كلشي dix mille. كيما هكا هادو تاع ال essuie-tout وهذا تاع الكيسان سوبر واه 30000. كلشي 10000 كلشي dix mille. كاين تاع 15000 كلاسيك. كلشي 10000 كلشي dix mille. كيما خويا les presses هكا مش شحال لشحال؟ 75 240. من 75 حتى ل 240. تاع les couleurs ثاني كيفهم؟ وكيما هادو هكا هاد الموديل هكا 220 ولا هكا bouilloire تاع الماء. bouilloire عندنا تاع 11 داير 300. 300000 واه. عندنا تاع Multi Smart داير 220. 220. 2 لتر. 2 لتر. وكيما الكوكوط هكا تاع les couleurs دايرة 500 430. 430 واه. دايرة 3 دايرة 300. 300. وال hachoir هكا هذه 3 vitesses. 3 vitesses راه promotion 170. 170. وكيما les bras. Les bras كاين 2000 دينار. 200000 واه. 2500 2800 2900. تما من 200000 حتى 290. 25 هذا. وكيما العصاره تاع الليمون panineuse. panineuse 2500 والعصاره تاع الليمون 2200. 250. وهادو هكا تاع les épices؟ 15000. تاع les épices اخي هادو؟ meublé دايرة 280. 280. دايرة 300. 300. 360. 360 هذه فيها 16 pièces. كاين moins 80. وهذا ال mixeur هنايا هذا شيماكس وا blender 300. وهادو هكا ال doré هاد السكريات هكا واه ماشي service لا 130 واه. داك اللي راه ملهيها واه. و le porte-cuillères هكا هادي راها 120. وكيما les thermos شحال راهم؟ 600000 واه. 420. 380 واه. 350. 420. 350. 280. وكيما هاد المراميط تبيع بال série ولا بالواحد؟ واه. لا كيما هاد الثقيلة واه. 190 230 290. وهادو المخطين هكا؟ هكا شوية moins cher هادي دايرة 70. ماشي ثقال كيما اللي حداهم لا. فيها شوية هادي دايرة 70. 70. 130 150. 110 130 150. كيما هذيك اللي قدره وكسكاس قصبه واه. دايرة 120. 120 الفوقانيه 4 يطرو واه. دايرة 150. 6 يطرو 150. 8 يطرو دايرة 170. 8 يطرو 170. وكيما les batteurs batteur هذا au même temps شحال؟ 340. هذا 380. و les casseroles هكا 120. Normal دايرة 60. وكيما البراريد هكا براريد برا ثلاثاي هذاك اللي يده جاية كي اللوح 350. وهادو هكا اللي حداه argent داك doré اللي حداه 350 و 290. وهنا عنده صوالح. وهنا خويا صوالح تاع 10000 ولا حتى لوين؟ كاين من 2000 وطلع من 2000 حتى هي كاع دي 45 حتى 45000. المهم انا عندكم الصالح من 2000 حتى 45000. وغاشي راهم عنده ما قدش يقول لي كل شيء. وكيما les plats هكا لهم موراك، هذا اللي يديه doré وهذاك ال argent. كاين هذا فيه جوج تاع les modèles، فيه صغير وفيه كبير. واه. صغير ديال 200، كبير 280. 200، 280. ستة هاك وستة شحال. 66.